زي ما طلبتوا مني في الكومنتات هنعمل مع بعض النهاردة طمطم بصلصال الفوم، وان شاء الله تكون طريقة سهلة وبسيطة. كمان شكلها طلع كيوت وقمر قوي كده زي ما شفتوا في اول الفيديو. وهسيبكم مع التفاصيل، وطبعا ما تنسوش تقولولي رأيكم في الكومنتات. وكمان لو حابين تشوفوا شخصيات فنانيس بصلصال الفوم فهسيب لكم رابط الفيديو بتاعها في الديسكريبشن بوكس. ولو اول مرة تشوفوني فما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل فيديو جديد بينزل.